السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في مطبخ نادية أوسعدي. أزول فلاون ونسوفي سون الكوزين تاعنا. اليوم نديرو frites omelette. شكون ما يحبش frites omelette؟ اليوم نديروها بال thon. اذا عندي هنايا شوية تاع الزيت في المقله، شوية مغرفه، دير شوية تاع بصل، كمية قليله بزاف، نقليه في الزيت، نقليه ياخذ القليان، يطيب في القليان، نقليه مليح يطيب حتى يدخلوه طياب. نصفيه من الزيت. نضيفوه الى البيض. عندي 3 حبات تاع بيض. عندي هنا 3 حبات تاع بيض، ندير شوية بصل، ندير قرصة ملح، ندير شوية فلفل اسود، ندير بطاطا طون طماطم. خلط جيدا مع البيض. أنا عندي هنايا كمية من الفريت، ضيفها إلى البيض، طيبتها ضيفت لها ملح، ضيفها إلى البيض. بطاطا مقلية، لازم كل حبة تاع بطاطا تشمخ جيدا بالبيض والطون. جيب المقله تاعي اللي طيبت فيها البصل، نديرها فوق الفرن فوق النار، نسخن الزيت، نعاود نسخن الزيت هذه تاع البصل. بعد ما سخنت الزيت نقص الفرن، ندير البطاطا. نضع البطاطا في المقله، خليها طيب، طيب في الجهة التحتانيه، من بعد نقلبها طيب في الجهة الفوقانيه. نجي نقلبها. نرجعها فوق النار تكمل طياب. هنا هي les frites تاعنا طابت، نزينها بشوية تاع البصل. ما عنديش، ماشي متوفرة عندي معدنوس، ولا ما نزينها بالمعدنوس. ان شاء هي طيبة، والى اللقاء في وصفات اخرى ان شاء الله. كنت غادي هنا ثاني ميرثنون، نعطيكم صحة ميد قمم يدنا ارتكلتنا ان شاء الله.